خير الدعوات التي ترفع من الأرض إلى السماء دعوات يوم عرفة، عندما يقبل الحجيج على ربهم الكريم وهم في غاية الذل والافتقار والمسكنة، يسألون من كرم الله وفضله وعطائه. الدعاء عظيم يوم عرفة، واليوم عظيم، والساعة عظيمة، والموقف عظيم، والحج عبادة عظيمة، وربنا العظيم يتكرم على عباده. ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. ليس يوم من أيام الدنيا يشهد عتق العبيد من النار كيوم عرفة. ذاك اليوم يوم الكرم الإلهي، يوم العطاء الرباني. فإذا كان كرم وعطاء ومنح وهبات، فأين السائلون؟ أين الطارقون أبواب الدعاء؟ أين الملحون على الله في تلك الساعة؟ أولئك الرافعون أيديهم، الناصبون وجوههم، المقبلون بقلوبهم. والله أعظم من ينال تلك الهبات يوم عرفة كالذي يمد يديه يأخذها من السماء، كالذي يرفع يديه يغتنم من الخيرات والبركات والهبات بقدر ما كتب الله لك. فمن الحجيج من يقل ومنهم من يستكثر. ارفع يديك ولا تقنع بالقليل ولا ترضى باليسير، أنت أمام كرم أكرم الأكرمين.